احا يا جماعة، لا لا يا جماعة، يو يا جماعة مشان الله لا، يا الله. end النهاية. السلام عليكم يا جماعة، اليوم راح نلعب لعبة ماينكرافت one block. قبل ما ابدا الفيديو لا تنسوا تعملوا like وتشتركوا بالقناة حتى يوصلكم كل شيء جديد. يلا بسم الله خلينا نبدا يا جماعة. طبعا نكمل الحلقة تبع one block. اصوات غريبة عم تطلع. تغادر هذا المكان، حاجته طولنا فيه. نمشي مع الطريق، وين اخذنا الطريق بدي اروح معه. طلعوا مليان، يعني اذا بدي اخلص اي مهمة نعملوها العادية ما فهمان. هلا شلون بدنا نرجع بالله؟ صار بتحقق مثل ما نقوله. ما علينا، هلا نشوف وين طريق الرجعة. نسيت، ضعت انا يا جماعة. كأنه هذا هو، ما بعرف، كأنه هذا هو طريق الرجعة. بس نبعد عن هذا. yes، لا، الو، يا رب انتقلنا، يا رب نكون انتقلنا. creepy cross ghost ما بعرف شو. كأنه فتحت هذا ال backrooms. yes، رجعنا محل ما كنا على البيت. بسم الله، خلينا نرجع نحط كل شي اغراض، كل شي loot لقينا. شيل كمان حطه معي يا جماعة. بدي اروح على هذيك المنطقة هونيك. يا جماعة نسيت اي وحدة لازم نكسرها. نكسر جمع شوي. ايه كيا كيا هاي عم تلمع وتضوي ما بعرف شو. يلا خلينا نكسر يا جماعة. حش هذا حجر، كسر لحتى جمع شوية موارد وارجع لكم. يا جماعة طلع ايش طلع لي؟ فحم. بلش طلع لنا حجر وموارد. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا. اوه يا جماعة انكسر، انكسر ال pickaxe. نشوف ايش جمعنا، الموارد اللي جمعناها كل احجار وما بعرف شو. برأيي انا نروح نستكشف المناطق. ايوه، وبني هون وحدي. وهلا هيك وصلنا يا جماعة واخيرا. لنشوف ايش المنطقة يا جماعة الغريبة العجيبة. احا يا جماعة تخييم، يو يا جماعة الخيمة هون. لندخل على البيت، بسم الله لنشوف. دخلنا، ايش هاي يعني ما فهمت. اوه صندوق، بسم الله فاضي. انا قلت هلا بفتحه بلاقي diamond بلاقي شي. هلا خلينا نطلع، ما في شي لاني حرفيا فاضي. شوف بركي في من ورا، لا والله ما في شي ابدا. بدي استكشف ال backrooms يا جماعة، والله متحمس. بسرعة وين الرجعة هون؟ يلا يا جماعة بدنا نروح على ال backrooms، واجيب الدروع والاغراض. يلا بسم الله يا جماعة، خلينا نروح على ال backrooms. بسم الله. يلا هاي ال backrooms انفتحت يا جماعة. بلشنا يا جماعة، رسبنا. يو يا جماعة المكان iron. يو بيت يا جماعة، بس لو معي هذا شو اسمه pickaxe، اقسم بالله كسروه. يا حرام ما حسبت حساب ال pickaxe، انا فكرت backrooms بدهم يدخلون على ديكي. diamond، يو يا جماعة diamond بالارض بطيخ. خلنا ناخده بركي هيك نجمع شوية اكل. يا جماعة طلعوا مليان موارد يا جماعة. طلعوا على البيوت. الحمد لله ما في لا وحوش ولا شيء. خلينا ندخل لنشوف، ان شاء الله ما يكون فيه وحوش. اح انا ليك دخت؟ الو ليه دخت انا؟ الو شو عم بيصير؟ الو انزاغت عين. احا بسم الله. يو يا جماعة backrooms. بسم الله نشوف وين نهرب يا جماعة. والله هذا الحساب ما حسبنا حسابه، هذا الشيء ما حسبنا حسابه عفوا، ما بعرف احكي. اوه صندوق، صندوق بسرعة افتحوا. اوه يا جماعة يو بسرعة بسرعة خذ كل شيء. درع البسه. yes يا جماعة هون في مصعد السلم، اطلع عليه بسرعة قبل ما يجونا الوحش. يا جماعة في اصوات، في اصوات عم تطلع. ايش هاي؟ يو ما فهمت. يو يا جماعة طلعوا الكراسي. يو يا جماعة طلعوا. يو في مكان هنيكي يا جماعة، يعني هلا يو باب، باب الخروج. افتح الباب يا جماعة. يو طلع ال pumpkin. اوه yes مع والله مليان شغلات هذا مفيدة هون. مع يو يا جماعة الكرسي ال gaming طلعوا. يو كمان هون في صندوق، كمان في golden apple. اوه يا جماعة ما بقدر اتحرك. لا يا اشتغل الضوء، بس يلا نشوف. يا بقدر استعمله عن جد. بس هيك منظر كأنه هذا. احا يا جماعة، لا لا يا جماعة، ما شفت ايش في بالصندوق. حط لي فخ ابن اللذينة. اقسم لك تحس فيه مصيبة بالاخير. الو هذا كل ده بينقلنا على مكان من مكان لمكان. يا جماعة انا بلشت اخاف، اقسم بالله بلشت اخاف. بسم الله بسم الله بسم الله، يا رب ما يجينا واحد. يما يا جماعة اقسم بالله ماني مطمن. هلا اذا متنا بده يروحوا اغراضنا وكل شيء. يو في هون يسلم، طلع في صندوق. وش هذا؟ مصباح. yes يا جماعة. يو يا جماعة طلع الضوء اشتغل، كأني تمود الشمعة اللي بتضوي. ايه وبعدين يوه يما يا جماعة ما بدي. ايش بيصير هلا اذا دخلنا؟ يوه احا، هذا اذا طلعت فيه بيلحقني يا جماعة. كل ما طلع لوراي بيلحقني هذا. لا والله ايش هذا اسطو ما بعرف. بدي اروح لهون انا وحنا عم يأشروا لي. يما الاصوات، يما الاصوات. ادخل لك، ادخل يا ابن الذين ادخل. بسم الله يا جماعة التوتر. انا هلا وين رايح ماني عرفان ولا اني فهمان الله وين حيطني. احا يا جماعة مضطرين نروح من هذا الطريق، ما لنا غيره. كول بس شوي. بسم الله، ما بقدر اقتله. ايه والله بقدر اقتله يا جماعة. اقتلوه اقتلوه. هروب. yes yes يا جماعة عديناه. افتح الباب. يو يا جماعة مشان الله لا. يا الله معي هلا loot وما بعرف شو. شو بدي اتعدى دي؟ احا صندوق، ان شاء الله يكون في شيء يساعدنا. 12 diamond ي. يو ميس يا جماعة الميس. شو انا وين رايح ما بعرف. هاي اصعب منطقة لهلا اقسم بالله. ماني فهمان شي حرفيا، ماني فهمان شي. الوحوش مليان. وين ما بروح فيه. فتحت. لا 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 لا. واحنا رجعوا رسبنوني. ايه وبعدين هلا يعني بسم الله. يوه كوا الباب يا جماعة، رجع بسرعة. كسروه، كسرناه يا جماعة، كسرنا الباب الحمد لله. يا جماعة المصباح طلع راح يخلص الضوء. الله ايوه مليان وحوش بكل مكان، مليان وحوش. طب رجع، شلون نرجع يا الله، شلون بدنا نرجع يا جماعة؟ رجعت محل ما كنت، ما بعرف بدي احاول اطلع من، لا ما طايق حالي هون كأنه. ايوه احد انكسر. اطلع اطلع اطلع. هودي ما بيقدروا يطلعوا فوق بظن يعني. يا رب. open door. yes يا جماعة. يو يا جماعة الحمد لله فتح بسرعة. ندخل على اللي بعده. لا تقلي هودي لا نهائيين مشان الله، لا تقلي هيك. الاستفزاز. لا والله هاد باب جديد. يو في هونيك صندوق، خايف ما يصير فيني مثل من شوي. تفضلوا تفضلوا يلعن يلعن، نفس الشي صار فيني. ان شاء الله ما يرجعوني. لا الحمد لله يا جماعة، اقسم بالله الحمد لله مكان احلى من هذاك. هذا مقبول شوي، هذاك حسيت حالي مقتوني هونيك، مقتوني. The end النهاية. لا يا جماعة هذا ابو البوالين. لا يا جماعة مشان الله لا. كل ما بياكل ابن الذين. يا جماعة طلع في اكتر من واحد، طلعوا في واحد هوني وواحد هوني. احا لك كول انت مشان الله كول. ابن الذين ما بياكل. الحمد لله اكل. هيل شوي. بسم الله الاصوات يا جماعة. يوه في مليون واحد. صار معي مليان موارد انا. طيب هاي ايش بيصير؟ بسم الله. بسم الله. يو يا جماعة، يو يا جماعة. نجرب السيف عليه، ايش رايكم؟ يو بيحرق. موت ولاك موت موت. الله لا يرد. طلعوا. يلا اللي بعده يلا. طلعوا بوتات يا جماعة، انا فكرون هذا قويين. فجر هاي كماني. ما في شيء حرفيا، ما في شيء. المكان انا ليش دخلته الله اعلم. يوه اطلع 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 بسرعة، اطلع لهون بتتفجر. دخيل الله انا شيء لهوني. يلا عادي على صار لنا مكان هيك نطلع لفوق. ما في مكان، ما في مكان شيء. هذا نفسه مكان البداية، بس انا شوي لمحت مكان هوني بنفسجي. يو يا جماعة، لك يلعن اخت الشغلة يا زلمة. خلص يا جماعة رح اوقف لوني. لا ايش هذا؟ يو ان شاء الله البداية، يا رب البداية. يو اذا بتكون البداية يا جماعة. يو بقلبي قلبي يا جماعة التوتر. yes يا جماعة البداية، رجعنا لحال ما كنا. خلاص يا جماعة رح اوقف فيديو لهوني. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا like، اشتركوا بالقناة حتى يوصلكم كل شيء جديد. واذا بدكم نكمل ونستكشف الباقي اكتبوا لي تحت التعليقات. وبس، مع السلامة.